السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ مزيان؟ كلشي بخير وعلى خير. اليوم جبناكم هاد الاوبل زافيرا فيها واحد المشكله الاخوان ديال لي بروي ديال التقرقيب الاخوان، وخليكم معنا نعرفوا مناش. نتوما الاخوان كما كتسمعوا، خليكم معنا الاخوان. كما كتلاحظوا الاخوان الديفور حنا لقيناه ولاباس راه مشات غير لابيتي، اما البلاطو الديسك راه سلكو. وكما كتشوفوا الاخوان هذا هو المشكله الاخوان. اما الديسك ولا البلاطو راه لاباس سلكو. سمحوا لي راه ما كيبانش مزيان حيت مدحسه شويه هذه في الخدمه ديالها. كما كتشوفوا الاخوان ها هو الديفو ديال لابيتي. كما كتلاحظوا هذه تفركتت هنايا. هذا هو الديفو الاخوان اللي كنتو كتسمعوا قبيله، وان شاء الله نركبوا لها شي لابيتي ويكون خير. اخوان ها هي اللابيتي الجديده نركبوا ان شاء الله. كما كتشوفوا جديده عاد. يلا الاخوان لي بريم ديالها كتوصل ما بين 60,000 62,000 باش خديتها انا على واحد السيد معرفه. كما كتلاحظوا الاخوان كما سمعتوا لي بريم ديالها باش خديتها انا راه خديتها ب 62,000. وبالنسبه لشي وحدين يقدر يوقفوا عليها ولا يبغيو يعرفوا الاثمنه ديالها 62,000 600 درهم. 600 درهم وراكم عارفين 2000 فرنك. كما كتشوفوا خدينا وخليوكم معنا الاخوان نركبوها ان شاء الله، نبورطيو لابواط ويكون خير. كما كتلاحظوا الاخوان حنا ركبنا لابيتي ديالنا كما كتشوفوا. هاد لابواط الاخوان الا بغيتو تحيدوها كاين عندكم جوج حلول. الاول هو انكم تهودوا الموتور، والثاني اولا كما درت انايا هو الطبله. نتوما كتلاحظوا هو الطبله الارض هذا باش خرجت ليا لابواط. يلا خليكم معنا الاخوان، نتمنوا الخير من عند الله. اخوان كما كتلاحظوا حنا ردينا الحويجات كلشي لبلاصتهم. كما كتلاحظوا دابا ان شاء الله غادي نديماريو وغادي نشوفوا الديفو واش باقي ولا ما باقيش. يلا خليكم معنا. بسم الله. كما كتلاحظوا الاخوان تقرقيب ما بقاش. والاخوان بالنسبه ليكم غير البنادم يرد البال راكم عارفين على حساب باش ميمشيش الديسكو بلاطو ولا الفولا موتور كما كتعرفوا ولا غاليه شويه، وبنادم يرد البال. كما كتشوفوا معنا الاخوان هاد الفيتاسات كلشي مليح، كلشي هو هذاك. نطلبوا من الله التسخير. كما كتلاحظوا الاخوان هو التقريب مابقاش، الامور راها مزيانه وباقي على خير. يلا الاخوان اعناكم الله وتهلاو فراسكم وعواشر مبروكه. مع السلامه.